شابي د الله جل جلاله په حکم باندې ممتاز ته وایي د دې بدن خالق شابي د دې په بدن کې څه کسانې بدن خالق شابي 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 اللهم ذا السلطان العظيم بدن خالق شابي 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 د الله په حکم باندې د بدن خالق شابي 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 لاسونه ولا خالق بدن ولا خالق شابي شابي يلا لاسونه ولا مکمل کړی دی شابه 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 سپي ولا سپکې کې شابه اللهم بالسلطان العظيم والمن القديم كينا ودغسي كينا وكينا ودوانا كسبان ديونسي اللهم بالسلطان العظيم ذا الوجه الكريم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات عافيا اسم الجن وأعين الإنس بس يو بين زمان تزالون يسجكيها اللهم بالسلطان العظيم ذا الوجه الكريم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات عافيا اسم الجن وأعين الإنس بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما خلق شابي شابي بدني خالق شابي وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما خلقت الشابي شابي بين ولا خالق بدن ولا خالق شابي اللهم ذا السلطان العظيم اللهم ذا السلطان العظيم بس خالقي اللهم ذا السلطان العظيم شابي شابي خالقي ولا بدن ولا مكمل خالقي شابي بسم الله الرحمن الرحيم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما بس خالي شو بدن خالقي كده وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون لا اسمي كتب دي ختم شو دخبو دي خالي خاصي شو بس دي خواكين يودوم صحيح ده ختم كده بدل کی کسانی موجود شي اللهم ذا السلطان العظيم شابي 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 موجود شي له كده بدل کی کسانی موجود شي الله جل جلاله فطاقت باندې شابي الله جل جلاله په حکم باندې موجود شي كده بدل کی کسانی شابي شابي اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم ذا الوجه الكريم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات عافيا اسم الجن وأعين الإنس اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم ذا الوجه الكريم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات عافيا اسم الجن وأعين الإنس بدن دي كلاويجي اللهم ذا السلطان العظيم دعوة مستشفى شفاء بس يو بينزي ما تدنت زانونيسا اللهم ذا السلطان العظيم هو المن القديم أومغا زوالو مغا اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم وذا الوجه الكريم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات عافيا اسم الجن وأعين الإنس اللهم ذا السلطان العظيم بسم الله الرحمن الرحيم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا ست بشكل دابا مزا مزا استاذ بدن ذا تفريق زي تلك ست كينا الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. شابي د الله جل جلاله په حکم باندې موږ تاسو ته وایي د دې بدن خالق شابي د دې په بدن کې څه کسانې بدن خالق شابي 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 اللهم ذو السلطان العظيم بدن خالق شابي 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 د الله په حکم باندې د بدن خالق شابي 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 لاسونه ولا خالق بدن ولا خالق شابي شابي يلا لاسونه ولا مکمل پرې دې شابه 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 سپي ولا سپکې کې شابه اللهم بالسلطان العظيم والمن القديم كينا ودغسي كينا وكينا ودوانا كسبان ديونسي اللهم بالسلطان العظيم ذا الوجه الكريم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات عافيا اسم الجن وأعين الإنس بس يو بين زمان تزارون يسجكيها اللهم بالسلطان العظيم ذا الوجه الكريم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات عافيا اسم الجن وأعين الإنس بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما خلق شابي شابي بدني خالق شابي وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما خلقت الشابي شابي ولا خالق بدن ولا خالق شابي اللهم ذا السلطان